ركزوا معي، حنبلش تروازيام ميثود، هي كثير مهمه، ميثود دي موندر كاري، كثير مهمه، يعني اجباري بكره بكل بارسيال بكل هذا حيكون في عندي هيدي الميثود. هكذا حنبلش هلا بس كيف ديفينيسيون منين اجت هيدي الميثود، واخر شيء مسؤولين اكيد عن تنفيذ هيدي الميثود، بس لازم نعرف شو هي. شو بتقول ميثود دي موندر كاري؟ ميثود دي موندر كاري هيدي الميثود الوحيده اللي هلا، لانه شفنا ميثود البولينوم دو لاجرانج او البولينوم دو نيوتن، il impose que la fonction analytique اللي انا عم برم عليها passe par les points, par les données numériques. هيدي لا، هيدي هدفها تمرق une fonction. هلا بنشوف شو الدوغري تبعيتها الى اخره. بنمرق une fonction qui soit le plus proche possible de f. هذول هن ال f donné sous forme des points de valeur. OK, tel que la distance. Donc هون بنحكي عن erreur بقى. Distance بين هيدي وهي distance quadratique soit le minimum possible. حتى مش بس الديستانس، يعني ما بس الايرور او كاري. عشان هيك اسمها la méthode des moindres carrés. Donc le but de cette méthode, c'est de trouver une seule fonction g de x qui soit le plus proche possible de f en termes de moindre carré, tel que qui minimise la distance au carré entre la courbe et les données. ماشي، لكن انا بقول انه بدي مرق فونكسيون يمكن تكون هون فارقه كثير، ما بيأثر، بس الهدف انه يكون en gros l'erreur quadratique moyenne est le minimum possible. مشان هيك، لكن شو هي الايرور مينيموم؟ ايرور كوادراتيك موين هي هيدي الفونكسيون. اوكي، بدي تكون لا سوم دو اف اي موان جي دو اكس اي، لكن الجي هي الموديل qui va représenter la fonction f de x au sens des moindres carrés. اللي كيف اخترت هدول الكوفيسيون هذا بنقول بعدين شو هو. C'est un modèle بقلبه j de acquis de fonction de x et fonction des paramètres مثلا a0 a1 لحديد ar. Sachant que R n'a rien, il n'a aucune relation entre le nombre de coefficients تبع الموديل et le nombre de points donnés بالدونnées numériques. ما في ابدا relation. يعني بيقدر يكون في عندي انا 10 points donnés وبدي مرق فيهم une fonction de degré 2. بيقدر يكون في عندي 3 points donnés بدي مرق فيهم une fonction de degré 5. يعني ما في ابدا relation بين le nombre de coefficients ou le degré de G ou Schumann et le nombre de points donnés par les données numériques. برجع بقول الهدف c'est de minimiser S. هيدي ال S اسمها erreur quadratique moyenne. C'est la différence بس au carré مشان هيك اسمها quadratique. C'est la différence au carré entre en chaque point I entre F de I et G de I ou G de XI. واضح البut تبع الميثود؟ Donc le but c'est de trouver من l'inconnu du problème. L'inconnu du problème ce sont les coefficients de G. اللي هون اسمهم A0 A1 لحديد ال AR. كيف بدي اجيبهم؟ tel que cette fonction S soit minimale. لكن صار بروبليم ماتيماتيك. دكتور نعم. معلي إذا فيك تبعت لنا إياهم هول الصور كرمال نقدر نتبع، لأنه بعيدة شوي الصورة وعم بتكتب فوقها ونحن ما معنا إياهم هودي. بعتكم إياهم هلا دغري؟ إيه بس تنقدر نتبع معك لأنه مش عم نفهم. يلا ها. بليز. ميرسي. ثواني يلا ها. ميثود نيميريك. انتوا اخر شيء وصلكم اللاجرانج صح؟ طيب هنقول هيدي 4 5 6 7 8. يلا صاروا عندكم. ميرسي كتير. لا معك حق، اوضح. هلا شوفي الصوره اوضح بكثير.
بس واضح البيت للميثود. هدف الميثود برجع بقول لك الفونكسيون جي دو اكس منها مرقه بكل يمكن تمرق ببوان يمكن en appliquant cette condition je veux que s soit minimale تمرق يمكن بهذا البوان يمكن بس هي هدفها انه ما ضروري تمرق بهالبوان مهم elle doit minimiser l'erreur quadratique moyenne. طيب خلينا نعمل شويه كالكول هلا ماتيماتيك نتساعد شوي بالكالكول لكن انا بدي اعمل minimiser cette fonction par rapport à 0, à 1, à r. Donc, les inconnus sont à 0, à 1, à r de la fonction g. On minimise s en fonction de à 0, à 1, à r. En général, pour trouver à 0, à 1, à r d'une fonction, je fais la dérivée de la fonction s par rapport aux inconnus. est égal à 0. Dans ce cas, بجيب à 0 à 1 à r qui minimise la fonction s. انا اذا قلت لكم trouver la valeur minimale de f شو بتعملوا انتم؟ او trouver la valeur de x qui minimise f de x. حتروحوا تعملوا dérivée de f par rapport à x تاخذوها est égal à 0 هالديريفي يطلع معكم ال x تحطوها بقيمتها بالفونكسيون تطلع معكم la fonction est minimale en ce point. on نفس الشيء انا عندي une fonction s et j'ai les paramètres à 0 à 1 à r qui sont inconnus. Et je veux que S soit minimal بالنسبة لا à 0 à 1 à R. يعني السؤال trouver à 0 à 1 à R qui minimise la fonction S. Donc هتيجوا تعملوا dérivée de S par rapport à 0 à 1 à R est égal à 0. Donc à 0 est égal à 1 égal à R est égal. ماشي؟ كيف بدنا نعملها؟ بدنا نعطي une forme de G أول شيء. أول فورم اللي هي أهم فورم de G يلي حنشوف بعدين كل الميثود الموان كاري حتيجي تقول شو ما كان الفورم de G بدي اجي اقربه سو فورم d'approximation polynomiale. لكن أول فورم هو soit G de x est égal à 0 plus à 1x plus à 2x2 plus à rxr. برجع بقول لكم r n'a aucune relation avec n qui est le nombre de points donnés. هيدا شيء وهيدا شيء. أنا هون اخترت أنا أعطيتكم g de x. أنا قلت trouver à 0 à 1 à 2 à r qui minimise ou qui approxime f de x en sens de moindre carré. Donc supposons qu'on a n plus 1 point donné. انتبهوا لكن السبوزيسيون اللي انطلقت منها انه عندي n plus 1 point donné اللي هن x0 f0 لحديد xn fn. هيدا منكم مسؤولين عنه كديمونستراسيون اكيد بتاخذوا بس الريزولتا بس خلينا نشوف هيك على السريع كيف طلعت هذه الريزولتا الاخير. اكوا ايجال اس اس هلا من شوي قلنا سي لا سوم دو اف اي موان جي دو اكس اي او كاري اي allant de 0 jusqu'à n لانه هون الاي له علاقه بالنمبر دو بوان ايجال en remplaçant g de xi par sa valeur يكون g de xi فينا نحط محلها somme de ak x i puissance k k allant de 0 jusqu'à r اللي هي a0 plus x0 a0 x à la puissance 0 plus a1 x1 plus etc. OK بدي اعمل dérivé par rapport à شو dérivé par rapport au coefficient a. كان اذا وصلكم لورا يا ريت تتابعوا معي هونيك. dérivé de s par rapport à ak شو بتساوي؟ شوفوا donc il fait 2 fois fi moins somme de ak xi à la puissance k او فينا نغير terme يعني هذا c'est un indice muet فينا نحطوا ak فينا نحطوا al فينا نحطوا ai شو ما كان fois u prime يعني معي انا u au carré c'est 2 fois u fois u prime. شو u prime par rapport à xk par rapport à ak c'est moins xi à la puissance k. تابعين معي من الوراق بعت لكم اياه هون. دونك بدي اياها تكون est égal à 0
بدها تكون est égale à 0. Donc la somme de xi puissance k fois هيدي بدي اياها تكون est égale la somme de xi puissance k fois fi. يعني هون الدو شلناها لانه est égale à 0. somme de fi وهون في moins somme de fi xi puissance k خدناها لهونيك. وهون في moins مع moins بتصير plus somme de xi puissance k fois هيدي السوم. لكن بيطلع معنا اخر شيء معي هيدي الايكواسيون que je veux appliquer pour tous les cas allant de 0 jusqu'à R. Donc, une fois que nous avons ce système, بيطلع عنا pour K est égal à 1 شو عندي, K est égal à 2 شو عندي, K est égal à R شو عندي. بيطلع في عندي هيدا السيستم هو اللي بيعطيني ال A0, A1, A2, AR. هتشوفوا c'est un système R plus 1 équation à R plus 1 inconnue. Les inconnus sont à 0 à R. Donc, c'est un système facile à résoudre par n'importe quelle méthode déjà vue dans le chapitre 2. هيدي برجع بقول هدف الميثود الاسبري تبع الميثود، بس اكيد ما حنجي نحن حتشوفوا بعدين ما حنجي نحفظ كيف عملنا وكيف هذا، بس اهم شيء تحطوا براسكم انه الميثود دي موندر كاري n'impose pas que la valeur que la fonction g de x passe par les points donnés numériques. بس هدفها c'est de minimiser l'erreur quadratique moyenne, donc minimiser la fonction s qui est égale à la somme de fi moins g de xi au carré i allant de 0 jusqu'à 1. هذا هلا لازم تعرفوا. Donc pour minimiser cette fonction, اكيد مثل حي la fonction mathématique, je dérive la fonction par rapport aux inconnus اللي هن الاي باخذها est égal à 0 بيطلع في عندي système r plus 1 équation r plus 1 inconnu وبطلع هل à 0 à 1 à r. واضح البيوت للميثود؟ واضح الديمارش شو هي؟ لو رجع الكالكول اكيد بندقق عليه اكثر اون بريزنسيال، انتم معكم الاوراق بتدققوا فيه اكثر، بس واضح شو الهدف من هالميثود؟ في عندكم اسئله شيء؟ ايه؟ ما شكله فيه. ما شكله. طيب. اكزامبل. هالمره بدي اجيب j de x est égal à 0 plus à 1x وعندي n بوان دوني. عندي n بوان دوني، قلت لكم ما خصها ابدا، ليكوا لاحظوا هون اكبر دليل عندي n بوان دوني وشو بدي انا بس à 0 à 1 بدي دروات j de x est une droite. اوكي انا هيدا انا بعطيكم الموديل شو بدي j de x trouvé à 0 à 1 en termes اكيد de moindre carré. طبق هدول الايكواسيون طلعوا معي pour k est égal à 1 k est égal à 2 هن اثنين ايكواسيون بيطلع سيستم 2 ايكواسيون à 2 inconnus. لاحظوا معي اول ترم شو هو؟ c'est la somme de xi ok i allant من 0 jusqu'à n. ماشي؟ بعدين somme de donc هون اول لا في k est égal à 0 عفوا k est égal à 0 بس هون في n plus 1 منين جاي هال n plus 1؟ اذا بترجعوا خطوه واحده لورا في كانت la somme de xi à la puissance k pour k égale à 0 i allant من 0 jusqu'à n، بس لانه كان في عندي n plus 1 point donné، فهلا لانه عندي n point donné فهيدا الترم حيكون n لانه جاي من somme de 1 عم بقول 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 combien de fois nombre de points fois. Donc هون في عندي n fois a0 plus la somme de xi i allant من 0 jusqu'à n moins 1 اكيد. OK لانه في عندي n point donné fois a1 est égal à la somme de fi i allant من 0 jusqu'à n moins 1. هي اول ايكواسيون. ثاني ايكواسيون هذا الترم هو زيتو بس هالمره حيضرب ال a0
بلس طلعنا خطوه لورا سوم دو هو ذاته الترم بس اكس اي او كاري فوا ا1 ايجال سوم دو اكس اي اف اي. دونك هذا هو السيستم. لو كان في اسا بارامتر A2 كنا قلنا هون سوم دو اكس اي كاري فوا A0 وفي عندنا فوا A1 somme de xi cube fois A2 est égal à somme de xi carré fois fi. بيطلع système 3 équation 3 inconnue qu'on peut résoudre facilement par n'importe quelle méthode déjà vue. OK؟ لكن هذا اللي هو الاسافوار. وحتى كمان هلا بتشوفوا بعد شوي بنعمل ميثود جنرال تعطيني دغري الفورم للسيستم. بس هذه كابليكاسيون ديريكت. انا اذا في عندي هذه الفونكسيون qui est censé représenter n points donnés, le système à résoudre est de la forme n fois A0 plus somme de xi fois A1 est égal à somme de fi, ou somme de xi fois A0 plus somme de xi carré fois A1 égale somme de xi fi. عرفتوا منين اجى السيستم؟ انه هو vraiment application ل k égale à 0 ou k est égal à 1 déjà vu. بس تقولوا لي هون في عندي n plus 1 بدكم نرجعوا خطوه لورا. هذه ال n plus 1 كيف اجت؟ كانت la somme de xi puissance k هي كانت i allant من 0 jusqu'à n لانه كان في عندي n point donné. و pour k est égal à 0 خذوا ال k est égal à 0 ال k est égal à 0 فصارت somme de 1. combien de fois؟ هون n plus 1 fois لانه في عندي من الزيرو للان. بالاكزامبل تبعي سي n فوا لانه عندي من الزيرو للان موازى. انا عم بفسر كيف اجى هذا الان اللي هون عشان ما حدا يقول لي كيف حطيتها n بينما انت فوق كاتبها n plus 1. n plus 1 اول ما قلت لكم pour n plus 1 point donné pour n point donné بيطلع n. ماشي؟ طيب لكن بيطلع معي هذا السيستم اريزود. اذا بدي اكتبه سو فورم ماتريسيال بيطلع n fois x0 plus somme de xi fois a1 égale somme de fi. somme de xi fois a0 plus somme de xi carré fois a1 égale somme de xi fi. بيطلع هيدا السيستم qu'on peut résoudre par n'importe quelle méthode déjà vue. حتى على الكالكولاتريس ما في مشكله ابدا. يعني اكيد فينا نستعمل الكالكولاتريس بالمسابقه حسب شو هدف الاكزرسيس. اذا هدف الاكزرسيس هو ريزودر ان سيستم مثل شابتر 2 بار غوس وجوردان ما بتقولي سوليوشن ضيع على الكالكولاتريس. بس اذا مثل هون كتبنا سيستم ما كان الهدف هو ريزودر للسيستم بدي اطلع بس الا 0 والا 1 لاقدر كفي فهذه اكيد بتشتغل على الكالكولاتريس. ماشي؟ لكن هذا بالاكزامبل اللي ديجا فيو افترضوا كان les n points donnés sont donnés القديمين كان في عندي اذا ذاكرين 5 points donnés فالn هون est égal à 5. هون c'est la somme de xi هون هو ذاته هون somme de xi au carré a0 a1 هن الانكونو. هون c'est la somme de fi وهون c'est la somme de xi fois fi. donc x0 fois f0 plus x1 fois f1 plus x2 fois f3 plus x4 fois f4 بيطلع في عندي هدول الترمات. لكن هذا الاكزامبل هو الاكزامبل بريسيدون اللي كان معي. عرفتوا منين اجوا هدول؟ حدا عنده مشكله شيء كيف اجوا هدول الكويفيسيونات؟ هدول اجوا من هذا اللي هون بس ابليكي على الاكزامبل ديجا فيو. واضح الفورم بولي هذا كله فورم بولينوميال. لاحظوا اجباري الجي دو اكس اللي كل شيء شفناه هلا لينكتب سو سيت فورم لانه هدول منين اجوا؟ اجوا من الديريفي دو اس بارابور ا اي est égal à 0. بس كيف عملنا الديريفي؟ كان ذاكرين دو لا فورم سوم دو ا اي اكس اي على بويسانس ك لكن كلياته كان بولينوم. هلا مشان هيك اذا a0 plus a1x c'est un polynôme. لو كانت a0 plus a1x plus a2 fois x carré كمان polynôme plus a3 fois x cube كمان polynôme. بس اذا غير polynôme كنت انا قايل لكم trouver هلا بنشوف موديل اكسبوننسيال موديل puissance etc. qui minimise او qui approxime f en sens de moindre carré ما بنعرف نشتغلها الا ما نحولها لبولينوم. Une fois حولناها لبولينوم je peux utiliser directement cette forme de système ou des équations k est égal à 0 jusqu'à k est égal à r déjà vu.
لكن واضح كفورم بولينوميال كيف بجيب ال A0 A1 AR. ايه هيدا اذا الفورم بولينوميال برجع بقول. اذا الفورم منه بولينوميال هو موضوعنا بهيدي البارتي كومون لينياريزي ان موديل نون لينيير. اهم موديل نون لينيير بيمروا معكم بالمسابقه هن الاكسبوننسيال اللوغاريتميك والبويسانس ومزيج بيناتهم. مين عنده اسئله؟ قلت لكم ايه ما تفوتوا اون ديتاي كثير بالكالكول. يعني هذه الديريفي والديريفي تلاقوها صعبه هلا واف شو هذا شو عم يحكي. قلت لكم هذا بس يعني عرضت لكم اياها بس لارجيكم منين اجوا هدول السيستم. ما في لكم سيستم دغري هيك بس هو السيستم اسافوار. وهسه بعدين بنشوف اون ميثود جينيرال كون بو ابليكي توجور بحاله الموان كاري. يعني دغري بتعطيني هدول. يعني حتى اللي عنده صعوبه كيف بدي احفظ سوم دو اكس اي وسوم دو اكس اي سوم دو اكس اي كاري هلا بنعطيه اخر شيء ميثود جينيرال. بس بيهمني هلا تتابعوا معي بس ايتاب بار ايتاب اذا عم يمشي الحال. دي كيسيون؟ ما في اسئله؟ لا ما في. نايمين الشباب اليوم. طيب اخر باراجراف لليوم c'est comment linéariser un modèle non linéaire. لكن الموديل نون لينير قلت لكم اول موديل حنشوفه سي موديل اكسبوننسيال. يعني انا اعطيكم تروفي معي هذا سي دوني ايه. بتقولي كيف جبنا هذا الفورم؟ انا بدي اقول لكم انا بدي جي دو اكس دو لا فورم A فوا اكسبوننسيال B فوا x واعطيكم دي بوين x0 f0 x1 x f2 etc. واعطيكم trouver A et B. Ce sont les coefficients du modèle tel que G soit le plus proche possible de f en sens de moindre carré. هيك بيجي السؤال. لكن هيدي c'est une donnée. انا قلت لكم السؤال trouver A et B tel que بكون اعطيكم des valeurs x f de x بكون انا اعطيكم اياهم هدول يلي هن une valeur مع الاف تبعيتها une valeur مع الاف تبعيتها etc. قلت لكم عددهم ما خصهم ابدا ب انه هون A و B انه عندي اثنين يعني عندي 2 بوين. لا اذا يكون في عندي 10 بوين مع A و B هدول وتروفي A et B tel que G approxime هالدوني نيميريك اللي انا معي. قولوا لي شو عرفني نحن السيستم اللي كتبناه هون كانت الجي دو اكس دو لا فورم A0 plus A1x plus A2x2 plus etc plus etc. Donc qui est une forme polynomiale. لكن هدفي حول هلا اعمل لينياريزاسيون للفورم اكسبوننسيال لتشبه الفورم ديجا فيو لاقدر اطبق السيستم ديريكتومون مشان ما ارجع اعمل كالكول وفوت بالاكسبوننسيال والبويسانس واكسترا. اوكي كيف بعمل لينياريزاسيون لاكسبوننسيال؟ اول شيء بيخطر على بالنا لشيل الاكسبوننسيال هو اعمل لوغاريتم دي دو كوتي صح؟ Donc ln de g de x est égal ln de a plus b fois x. هيكون صار الاكسبوننسيال. فشو صارت في عندنا لاحظوا هذه الفورم ln de g de x سموها q de x سموها شو ما كان de la forme a0 plus a1 fois x. لاحظتوا؟ صار نفس الفورم ديجا فيو. بس شو الفرق؟ الفرق ما عم بيشتغل ديريكتومون على الفونكسيون اف عم بيشتغل على ال ان دو اف. الكيو دو اكس اللي كتبتها انا سي ال ان دو جي دو اكس. بطلع منهم الا 0 والا 1. الا 0 هي بتكون ال ان دو ا بجيب الا 1 هي ديريكتومون بي بكون خلص جبت البي. en appliquant ce système لانه صارت لينيير صارت بولينوم. بس تقول لي طيب عملت ال ان بقول لكم مشان هيك في عندي اجباري ايتاب
قبل ما بلش كالكول شو بعمل؟ بدي زيد سطر. يعني انا هدول اللي اعطيني اياهم، ايه؟ اعطيني اكس اي اف اي، اكس اي اف اي، هدول الدوني اعطيني اياهم. بروح بزيد انا الان دو اف اي. ليش زدت الان دو اف اي؟ لاني اشتغلت هونيك على الان دو جي دو اكس. طيب زدت الان دو اف اي، صارت هيدي اللي اسمها اف اي الجديده. فصار كل شغلي انا من اول سطر وهيدا السطر. بنسى هيدا حاليا. هلا اكيد استعملته لجبت الان تبعته. فبيجي بقول انا عندي 4 بوان دوني، فهيدي 4 somme de xi somme de xi carré somme de xi a0 a1 بغض النظر شو هن. بعدين بنعرف انه الA0 هي الان دو A وبعرف انه الA1 هي الB. وهون في عندي كان somme de fi حتصير somme de هذا السطر اللي هو الان دو fi، سموه جي اي سموه كيو اي سموه اللي بدكم اياه. والسطر الثاني somme de xi فوق الان دو fi. صار معي هيدا السيستم، بجيب الA0 والA1، من الA0 بجيب الA تبع البروبليم تبعي لانه معي الA0 هي الان دو A، دونك A سي اكسبوننسيال دو A0، والB هي A1، ولكن الجي دو اكس هي هي. اوكي؟ لكن شو قدرت عملت انا هون؟ قدرت حولت السيستم اكسبوننسيال لسيستم لينيير عن طريق اللوغاريتميك، وقدرت استعمل هدول البوان اكس اي والان دو اف اي لاقدر طلع لي كويفيسيون دو موديل اللي هن الA et B. Des questions? في أسئلة عن الموديل اكسبوننسيال؟ بدنا انتر اكسيون. شو بكون معودين على انتر اكسيون. ما في اسئله. ناسنين ناسنين. مين هذا رأفت شيء؟ ومن غيره؟ من غيره. هو طلع حسك ولا فكرتك ما عم تحضر اليوم. انا قلت ما معقول يكون رأفت موجود وهيك الصف نايم. اولا وانا نايم. ايوه. طيب لكن ما حطول كثير عليكم اليوم، بس حاعمل بس هذا الموديل بويسانس. اعطيتكم الوراق رون شوي، بس حاعطي هذا بس الموديل بويسانس، بس كيف بعملوا لينياريزاسيون كيف مبدأه. ومرة الجاي برجع بكفي، لانه حاسس يمكن اذا كنت تصور لكم الوراق قبل معقول ما بعرف، بس انا يلا ما بيأثر. طيب موديل بويسانس، لكن هالمره اعطيكم انا بدي تروفي، اهم شيء تعرفوا شو عم نشتغل دوني. يعني تروفي جي دو اكس est égal هالمره a fois x à la puissance b qui approxime اكيد f de x اللي بكون اعطيكم اياها sous forme de هيك x i f i sous forme de tables, ce sont des mesures données numériques en sens de moindre carré. لكن هذا هو السؤال. Trouver A et B. أهم شيء اكتبوا sous forme linéaire de la forme A0 plus A1x plus A2x2 plus A3x3 plus etc. كمان فكرة إنه أنا بدي أكسر البويسانس كمان بالLN. Donc LN de G de X هي LN de A plus LN de X à la puissance B اللي هي B fois LN de X. فلاحظوا شو صار في عندي باللينياريزاسيون. صارت الان دو جي دو اكس اللي هي سموها كيو دو اكس، سموها شو ما كان، دو لا فورم A0 بلس A1 بس مش فوا اكس، فوا الان دو اكس هالمره كمان. يعني مثل هون اللي قبل بالاكسبوننسيال اشتغلت على الاكس واشتغلت على الان دو اف اي. هلا شو بدي اعمل؟ برايكم؟ بدي تزيد استا سطر بقلبه الان دو اكس اي، واشتغل على الان دو اكس اي والان دو اف اي. ماشي؟ لكن هذا الشيء اللي عملناه هون، معي اكس اي ومعي اف اي، هذول سطرين هن دوني.
رحت زدت انا الان دو اكس اي لكل فالور جبت لها الان تبعتها، ولكل فالور دو اف اي جبت لها الان تبعتها، وقلت الموديل دو لا فورم A0 بلس A1 فوا اكس، بس الاكس هي الان دو اكس. فبروح انا بقول هذا السيستم هو ذاته يلي مثل ما شفناه قبل، بس اهم شيء اللي بيفرق لازم تعرفوا انتم، لكن نفس العدد البوان ما عندي مشكل. هون شو صار؟ بجمع الان دو اكس اي، مش بجمع الاكس اي، هون بجمع الان دو اكس اي كاري، هون بجمع الان دو اف اي لاني كمان عم بشتغل على الان دو اف اي، وهون ما كانت سوم دو اف اي سوم دو اكس اي اف اي، صارت سوم دو الان دو اكس اي الان دو اف اي. دونك بحل السيستم بيطلع معي الا 0 والا 1. شو هن الا 0 شو هن الا 1؟ اذا بترجعوا بس خطوه لورا بتعرفوا انه الا 0 كانت هي الان دو ا، فبقول الا هي اكسبوننسيال دو ا 0. بتعرفوا هي انه البي هي ذات الا 1، بكون جبت الا والبي تبع الموديل بويسانس. ماشي؟ ما حكتر عليكم اكثر. هلا هيدي دي مانيير جينيرال، هيدي قروها، هيدي هون قلت لكم بعدين ما بتحفظوا السيستم بتطبقوا دي مانيير جينيرال. شو عندي؟ بس اكيد من بعد ما تكونوا فهمانين، يعني ما فيني هلا اقول لكم مانيير جينيرال وحاسسكم ما كثير فهمانين. قروا منيح، وهذا المره الجايه بنعمل ريزومي للمواندر كاري، واهم شيء بقول لكم الميثود جنرال هيدي كيف تشتغل على المواندر كاري. ماشي؟ اوكي دكتور. طيب يلا حوقف هون لكن انا